الضروري ان تكون الزوجة وسيمه كلش حلوة؟ طبعا، بس مو ضروري ضروري، اهم شيء يعني الاخلاق مثل ما يقولون. شنو المواصفات؟ انه شخصيتها تكون حلوة، هذا اهم شيء. واكيد يعني الشكل يلعب دور، ومو تكون سمينه. هي انه جسمها مرتب واخلاقها حلوة، بعد احسن اكثر من هذا الشيء بعد ماكو. هو طبعا كشيء يعني خيالي، واحد يدور مواصفات، بس مرات انسان يلقى روحه واقع بوحده وما ينتبه على المواصفات. هي بس واقع. وقعت وانضربت بوري. يعني مو كلش، يعني مو بالاولويه، يعني نوعا ما 50-50. زين، شنو المواصفات اللي انت متخيلها او انت عاجبتك؟ مواصفات تعجيزية والله. انت قلت لي مو من الضروري، شنو المواصفات اللي بدماغك؟ يعني بالمرتبة الاولى اهم شيء ما حد شوي ولد قبل. اريد مثل كمال. من الضروري ان يكون زوجك جميل حتى رضيتي به؟ لا، بس هي اهم شيء الشخصية، ويعني واحد يحس انه معتمد على رجال بس، لا اكثر. حلو لو لا؟ اي حلو، يعني هي اهم شيء الشخصية. اختار لي فد شكل، يعني طلع لي فد شكل انت تحبه، لما اشوف الشخصية الخيالية. ماكو شكل، دوري بالجوجل انمي او 2D girls، ها هي. مو شرط ان تكون حلوة، اكو هواي شغلات مثلا تغني عن الجمال. شنو المواصفات اللي انت تفضلها؟ يعني المواصفات اللي افضلها انها تكون يعني بالنسبة لي طويلة، احبها يعني شوية طول، لا اقصر من عندي شوي هنا، بس ما يقصر هنا كلش لا. شلون اصبح ابو جهل؟ لا مو حلوة. اي والله، لا اخوي على اخلاقها خليها شيء ثاني، والاخلاق اهم شيء حالات. لا، الاخلاق اهم شيء. شنو المواصفات اللي انت كشاب تعجبك؟ يعني الشيء اللي تتوالم وياي، تفتهمني الي كشخصية مو كجمال. يعني ممكن انت من اول نظره تحب وحده، بس هي مو مشكلة تكون حلوة وغير. مشكلة جمال مو مشكلة حلاوة وجمال، المشكلة انه الشخص ارتاح وياه، ارتاح وياه واكمل سعادة. يعني مو كل فد مرة اجمل وفد مرة حلو، يعني وسط. اذا يكون مثلا كلش حلو راح تاذين انت، اذا طلع بالشارع راح تضوجين تغارين عليه. طبعا اكيد. لا مو شرط، المهم يكون رجل بمعنى الكلمة، وإنسان راقي تفكيره، وأهم شيء يكون عنده ثقة بالشخص المقابلة. بس من ناحية الجمال لا. ممكن من ناحية الجمال لا، حتى لا تغارين عليه بالشارع من يطلع يضوجن البنات. هو إذا أنا حبيته طبعا راح أغار عليه حتى لو كان ما حلو. يعني وسط، مو ولا حلو حيل، بس هي أهم شيء الأخلاق. مواصفات شكلها حليوة شنو؟ أكيد لازم، هو الله خلق الجمال والله يحب الجمال، فلازم تكون حلوة. لا مو شرط، بس يعني جمال مقبول. مواصفات يعني تكون إنسانة أول شيء واصلة، يعني مكملة دراسة، مثقفة بالمستوى المطلوب، تكون يعني مؤهلة لهالعملية مال زواج أو حبيبة، لا أكثر.